بص يا صديقي، خد من اخوك وما تراجعش وراه. النادي الاهلي بعد الواقعة بتاعت ضربة الجزاء وكده، والحوار اللي حصل في حوار اتحاد الكورة مع الكابتن سيد عبد الحفيظ، انا شايف من وجهة نظري ان النادي الاهلي مش هيتحرك اي تحرك تاني يخص حوار ضربة الجزاء ده. ليه؟ نمرة واحد، النادي الاهلي بالحركة اللي عملها دي هيفتح باب لاتحاد الكورة ان كل الاندية اللي اتظلمت تسمع محادثة الفار، وان كل الانديه اللي اتظلمت تطالب بحقها. ده باب واحد. باب اتنين اللي الاهلي هيفتحه، بالعكس بقى اللي الاهلي فتحه، ان نادي بيراميدز بعت شكوى لاتحاد الكوره انه بيطالب لمحادثه الفار في كوره النادي المصري البلانتي. ونادي سموحه في ماتش الاهلي كان ليه ضربه جزاء وهيطالب اتحاد الكوره بانه يسمع الفار. تالت باب، الحكم اللي انت هتحكم بيه للاهلي انت مضطر انك تحكم بيه لكل الانديه معاك بكده، لان انت مفيش لائحه، احنا مش ماشيين على لائحه، احنا ماشيين بطريقه على الله ان شاء الله. فدي مشكله. فانا وجهه نظري ان النادي الاهلي مش هيفتح بند في الحوار ده تاني، مش هنتكلم فيه تاني خالص. وانا وجهه نظري شايف ان ده اللي لازم يحصل، ضربه الجزاء دي تخلص والدنيا خلصت ونموت، ولسه الدوري في الملعب ولسه الدنيا بتتلعب. لا ضامنين ان الزمالك الاول ولا ضامنين ان بيراميدز الاول. الاهلي الجوله الجايه باي، قصاد منه الزمالك وبيراميدز هيلعبوا هيصفوا على بعض. عارف لما يكون في كده ثلاث جيوش بيتحاربوا، ففي جيش قاعد كده يقول لك بص سيب دول يدبوا في بعض، واللي يخلص فيهم انا هنزل اخلص عليه. فبنسبه كبيره الدوري ممكن يروح للنادي الاهلي، خصوصا بعد تعادل نادي البيراميدز مع مصري. فكده بقى عندك الزمالك 46، بيراميدز 44، الاهلي 44، في حين ان الزمالك وبيراميدز ليهم مباراتين متاجلين. وده لو قال لك حاجه يقول لك ان الكسبان من ماتش بيراميدز بنسبه كبيره هيكون ملك الدوري. ولو الزمالك كسب فهي خلصت، لو بيراميدز كسب هنا في كلام، لان ماتش الاهلي والزمالك بنسبه كبيره ممكن يحدد مين بطل الدوري. فانا بقول لك النادي الاهلي والصح ان النادي الاهلي يعمل كده، ما ياخدش اي خطوه تخص حوار ضربه الجزاء. ودي وجهه نظري، وانا شايف ان ده اللي هيحصل. انت بقى قول لي رايك، ايه اللي هيحصل في حوار ضربه الجزاء والحوار اللي حصل في اتحاد الكوره مع مجلس اداره النادي الاهلي؟